أيها الحضور الكريم، يشكل الاحتفال بالعيد الأممي للمرأة مناسبة مواتية لاستحضار أمجادها والتنويه والإشادة بمنجزاتها. وبهذه المناسبة يسعدني أن أتقدم بأحر التهاني وأغلى الأماني إلى المرأة المغربية عامة والمرأة بجامعة محمد الخامس خاصة. السعادة والرفاهية ومزيد من التوفيق ومن النجاح، منوها بالحضور الوازن للمرأة بجامعة. L'université Mohammed V célèbre la fête de la femme, célèbre la femme universitaire, qu'elle soit administrative, enseignante-chercheur ou étudiante, rend hommage à tout ce qu'elle a fait cette femme au sein de l'université, pour son développement, pour son rayonnement, avec son implication, avec son dévouement. Cette célébration coïncide avec l'obtention du prix L'Oréal par le professeur Raja Sharqawi Morsli, qui est vice-président chargé de la recherche de la coopération à l'université et professeur à la faculté des sciences de Rabat. Professeur Sharqawi a obtenu le prix L'Oréal à l'échelle de tout le monde arabe et l'Afrique. Pour nous, c'est un hommage. L'université est grandie davantage par ce prix-là. Et donc nous félicitons aujourd'hui la femme universitaire, administrative, étudiante et enseignante. ملي خديت هذه الجائزة لقيت بانما هذه النوبة الاولى اللي المغرب خدا هذه الجائزة، وانا عارفه في المغرب عندنا بزاف ديال المرأة في العلم متقدمين في العلم. قلت كيفاش؟ دابا انا كنتمنى في المستقبل كاع المرأة المغربية اللي عندها شي حاجة اللي بانت شي حاجة تقدم راسها وتبين راسها. ديال الكلية كيحتفلوا عيد المرأة، وفي هذا العيد غيعملوا تأمين ليلي، وهذا الشيء vraiment كيضرني، زعما كيدخل عليا. انا ربحت جائزة لوريال اليونسكو، وهذه الجائزة كتعطي المرأة 5 ديال المرأة في العالم من قرية من آسيا والباسيفيك، من أوروبا. أنا عطاوني إفريقيا والدول العربية وأمريكا الجنوبية وأمريكا الشمالية، وهذا نهار كبير. وملي خديت هذه الجائزة عاد لقيت بأن ما عمر المغرب ما خداها، وقلت كيفاش حنا عندنا عيالات قويات، عندنا عيالات مقدمين في البحث، كيفاش هذه الجائزة عمرها ما تخدات. ودابا كنتمنى في المستقبل المرأة المغربية تساهم في الجائزات كلها وتبين المغرب وتبين تقدم المغرب. ديالي مريم عزيزي، انا كنلعب رياضة الريغبي مع فريق الاناث اللي في مرس الخير تيمارا AVPR. احنا الان متواجدين في هذا الحفل هذا اللي كيشرفنا، لاننا حسن لينا المرتبة الاولى اللي مثلنا الجامعة ديالنا جامعه محمد الخامس في اكادير. شاركنا في رياضة الركبي السباعي، اللي هذه الرياضة اللي كنا كنلعبوها مده من سنة 2004 الى حد الان ان شاء الله، اللي غتخلينا نحققوا العديد من الجوائز اللي غنمثلوا المنتخب ديالنا ان شاء الله international و national. Donc حنا فرحانين بزاف لاننا حسنا هذه المرتبة، وان شاء الله غنحاولوا نعطيو مجهودات كثيرة باش نضاعفوا النتائج ديالنا ونحطموا ارقام قياسية اللي شرف الاسم ديالنا وشرف الجامعة محمد الخامس.